قناة طموح ترحب بكم أينما كنتم. وجه مواطن سعودي رسالة إلى بعض المنتقدين في دولة الجزائر، وهذا بعد أن تم منع بعض الأسماء الجزائرية من دخول الأراضي السعودية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالنسبة في بعض الجزائريين السعودية منعتهم من الدخول، احنا حرين إلى الدخول إلى مكة، الدخول السعودية، احنا أحرار. أيوة، في واحد بيقول لي هي ورث أبوكم. أيوة، ورث أبونا. أيوة، الكعبة ورث، احنا ورثناها من سيدنا إبراهيم إلى النبي عليه الصلاة والسلام إلى الصحابة، ونحن أحفاد الصحابة، واحنا السعوديين أحرار ما نفعله في الكعبة، نسمح للي يدخل ونمنع ما نمنع، احنا أحرار. الكعبة تحت حكم آل سعود، تحت حكم السعودية، احنا لنا الحقية التصرف. الحمد لله ان الكعبة مش عندكم. لو عندكم كان شفنا الشرك على أصوله، كان شفنا الشرك على أصوله، كان شفناكم تعلقوا أمانيكم على الكعبة وتعلقوا الأقفال والأسحار على الكعبة. احنا ما عندنا هذا الكلام. السعودية هي البلد الوحيد اللي لها حقية تتصرف بالكعبة. الله سبحانه وتعالى أعلم بعلمه الأزلي أن هذا الشعب هو الوحيد اللي قادر على حماية الكعبة وإدارة الكعبة ومنع الشرك اللي عندكم. روحوا عندكم المزارات اللي عندكم، السيد بدوي، السيد مدري، كلهم حثالة المجتمع، كلهم صوفية من الحركات الكركدية، الخرافات، الخزعبلات، كلها عندكم. تروح تعلقوا بشباك الحسين، يا حسين اشفي لي بنتي، يا حسين، يا سيدة زينب، يا سيدة العذراء. بعيب، هذا ما عندنا الكلام هذا. أنا أعطيكم من الأخير. نعم، إحنا السعودية اللي لنا أحقية في الكعبة، نمنع، نسمح، نشطب كيفنا. الكعبة عندنا، لو كانت في بلدكم تحكموا فيها، لكن الكعبة عندنا. بتقول للكعبة لكل المسلمين؟ نعم، لكل المسلمين وليس المشركين. احنا عندنا إدارة الحمد لله، إدارة ربانية. الله سبحانه وتعالى أعلم بأن هذه الحكومة السعودية وآل سعود هم الوحيدين القادرين بإدارة الكعبة عندنا، وما عندنا قبور، ولا عندنا قبور تعبد زي ما عندكم في البلاد الشعوب الناطقة العربية وليسوا عرب. ولستم أحفاد الصحابة. أنتم أحفاد مين؟ وأنتم تتفاخروا وتعرفين. إحنا أحفاد الصحابة، الخليج العربي هم أحفاد الصحابة. فبلاش كل شوية طالع لي واحد قاطعوا العمرة والحج علشان السعودية تخسر. السعودية ما تستفيد شيء من فلوسك اللي أنت تدفعها 30,000 وغيره. المكاتب عندك في بلدك هم اللي ينصبوا عليك، هم اللي ياخذوا عليك حق الأوتيل وحق الطيران وحق سكنك وكل واكلك وشربك، هم اللي ينصبوا عليك. السعودية ما تاخذ منك شيء. السعودية ممكن تطلب منك تأمين صحي، تدفع تأمين صحي، ممكن حاجة بسيطة، لو حصل فيك حاجة الباقي تتكفل فيه التأمين ويعالجك. غير كذا ما فيه. قاطعوا العمرة وقاطعوا الحج، مفكرين السعودية مسويها سبوبة، هذا غير صحيح. فلوسك هذه لو تحطها أنت عاوز تحج فيها، نحسبها بورقة وقلم، ما تحججك ولا تدخلك عمرة. فكفاية حقد. أنتم حاقدين على الخليج، لأن الخليج الله غنيه وعنده العقيدة سليمة 100%، عكسكم أنتم. أرجع وأقول الكعبة ورث لنا، وعلى الباقي أن يصمتوا. تيجي تعمل عمرتك، تحج معزز مكرم، ترجع بلدك. غير ذلك ما فيه. عاوزين إدارة الحرمين مشتركة بين البلاد المسلمين اللي حوالينا علشان يدمروا الكعبة. لا يا حبيبي، الكعبة تحت حكم آل سعود. انتهى النقاش. يلا يا كلب منك له، يلا، أنا أبو عرضكم.